سيدي، هذه تقارير بأسماء الذين أدخلوا المستشفيات في الأيام ال10 الفائتة. شكرا. عفوا. دفعت حساب المشفى وأقنعتهم بخروجك منها على أن تلقى العناية اللازمة. وهل سمحوا بذلك؟ يسمحون بذلك فيما لو وقعت على خروجك على مسؤوليتك. قبل أن أتيقن. تتيقن من ماذا؟ عندما كنت تحت تأثير البنج هديت بكلام ولا أعرف ماذا قلت. من الذي سمعك؟ الطبيب والممرضة. وهذا ما يدعونا إلى التعجل بخروجك من المشفى، وبعد أن تبتعد لا أهمية لذلك. سأستعجلهم بإحضار الورقة التي ستوقع عليها. ماذا كان يريد منك؟ من؟ الشخص الذي اتصل بك. ولم تسألين؟ لأشاركك القلق. أنا لست قلقا. لكنني قلقة. من الاتصال؟ من كل شيء. خرجنا من المنزل لنتنزه، لنرى بسمة أطفالنا، وإذ بنا نحمل خوفا يعادل الحياة بأكملها. ليلى، أنت تبالغين. أرجو ذلك. ما بك؟ صار لبسمة الأطفال ثمن لا يصرف إلا عند أجهزة الأمن. حمزة، ياسمين، إلى السيارات. وداد، هل قابلت فرج الطحان؟ قابلته، ولكنه لا يريد أن يتحدث أو يظهر في وسائل الإعلام. أفهم علي. هذا واحد من كثيرين أحسوا أنهم تورطوا، ضاعوا وأضاعوا، ويريدون أن يستردوا بقية حياتهم الطبيعية. ولكني لا أنكر أنني قد أعجبت بشخصيته. صحيح، كثيرون منهم إن ابتعدوا عن التطرف والمغالاة تكشفوا عن شخصية قريبة، لكنهم اختاروا البعد عن الناس والحياة. تعجلت الخروج. أشعر بحالة جيدة. الشكر لله.
الشكر لله ولك أيضا. أتمنى لك الصحة والعافية. شكرا. غيرت يا وداد، كنت تبقين طوال الوقت حتى بدون عمل. ربما في البداية كنت متحمسة لأجواء التلفزيون. لا، ليس هذا هو السبب. تقصد منذ أن بدأت أقضي وقتي مع هند؟ ربما هو السبب. لا أدري يا كريم، أشعر بالذنب إن ابتعدت عنها، ولكني في الحقيقة أشتاق إليها. كان لظهورها على التلفاز مع الطفلة تأثير كبير. تأثير آني، الناس ينسون، هكذا نحن نكتوي بنيران حروقنا، ولكن عندما يخف الألم ننساها. حديث طويل، لن أؤخرك. إلى اللقاء. إلى اللقاء. نعم. ماذا تريد يا وهيب؟ ألم أقل لك لا تتصل بي؟ سأغلق الخط. أرجوك يا هند لا تغلق الخط. أدرك ما يدور في عقلك وفي نفسك. أعطني الفرصة لكي أفسر لك كل شيء. لا أنكر أنني ترددت كثيرا في الاتصال بك، ولكن ما دمت اتصلت فاسمعيني، وبعدها تحكمين. شكرا. ماذا تريد أن تقول؟ أو ماذا يمكن أن يقال بعد هجرك لي كل هذه السنين؟ انتظر لحظة. عبد الحق، لا بأس عليك يا عبد الحق. لا بأس عليك. لا بأس عليك، لا بأس عليك يا عبد الحق. أنا لا أصدق هذه الرواية. إنها الحقيقة. ما كنت لأترككم وأترك بيتي وبلدي لو لم أكن مهددا. خفت إن بقيت أن أعرضكم للخطر. شكراً لأنك حميتنا. هربت وتركتنا وجرى لنا ما جرى. أنا أعتقد أنك ضالع في هذا الذي أصابنا. أنت قتلت أبناءنا. لو أنك هنا لما حدث ما حدث. أنا أحملك مسؤولية مقتل أبنائنا، سواء بعلاقتك بتلك الجماعات أو بتخليك عنا. أقر بالذنب يا هند، ولا أدري كيف أكفر عنه. عندما رأيتك في التلفزيون. دعك مني، فما ظهرت لأثير عواطفك التي أعرف أنها معدومة، وإلا فما كنا لنصل إلى ما نحن فيه الآن. أعرف أنني تورطت، ولكن كل خطيئتي أنني عرفت أكثر مما يجب. معرفتي هذه أخذت تهددني. أنت بادرت بالاتصال بي، فليس عندي ما أقوله لك. إن كنت صادقاً فيما تقول فلم لا ترجع؟ لا أقصد أن ترجع إلي، فليس هذا في خاطري بعد أن انقطع ما بيني وبينك، لكن ترجع إلى البلد وتسلم نفسك ليحققوا معك أو يحاكموك، فإن كنت بريئاً كما تقول. لا أقدر الآن. إن سلمت من أجهزة الأمن فلن أسلم من الجماعات التي قد تطاردني. هند، أنا واقع بين المطرقة والسندان، ولهذا ابتعدت. أنت لست واقعاً إلا تحت جبنك ونفسك الرخوة يا وهيب، وإلى أن تخرج من بين المطرقة والسندان أرجوك ألا تتصل بي، لأنك تمثل لي الموت. هند، اسمعيني.
ماذا لو تدبرت أمر إحضارك إلى هنا فتخرجين من هذا الكابوس؟ أخرج من هذا الكابوس؟ بماذا أخرج؟ بحالتي هذه؟ أم أحمل قبور أبنائي في صدري؟ فكري بالأمر. فكرت، وسأنهي هذه المكالمة فلا تتصل بي ثانية. هند، كيف تشعر الآن؟ ألم خفيف مكان الجرح. سيزول بإذن الله. هناك أمر عليكم أن تعلموا به كي نحتاط له. ما هو هذا الأمر؟ عبد الحق وهو في المشفى وتحت تأثير البنج كان يهذي بكلام ولا أدري إن كان قد كشف أسرارا تضر بنا. ألا تذكر ما قلت في المشفى يا عبد الحق؟ أذكر هذيانا وأنا غائب عن الوعي يا جعفر. المهم أنه خرج، ثم لن يستدل علينا من هذيان مريض. معك حق، البيانات المعطاة حول هذا المريض غامضة وتثير الشك. الهوية مزورة. ممكن جدا. هل تريدني أن أذهب إلى المستشفى لأتحقق؟ لا، سأذهب أنا بنفسي. أنا لا أنصحك بالرد عليه ولا حتى بالذهاب إلى لقائه. يمكن أن تكون مكيدة لاستدراجك. فكرت في هذا يا ليلى، فكرت في هذا، ولكن إن كان الرجل صديقا فإني بعدم ذهابي أهدر فرصة هامة. مكتوب علينا أن نبقى على حافة الشك والخطر. واجهنا ما هو أخطر. هند، منذ دخلت وأنت صامتة وقلقة، ماذا بك؟ خرج لي شبح من زاوية معتمة في حياتي، فاجأني وأفزعني. شبح؟ ما هذا اللغز؟ زوجي. زوجك؟ زوجي السابق، فما عاد الآن زوجي. ما به؟ اتصل. من أين؟ لا أدري، لكنه اتصل. ماذا يريد؟ حتى هذا لا أدري. ربما شاهدني على التلفزيون فاتصل بعد كل سنوات الصمت والانقطاع. ماذا قال؟ قال أنه لا يقدر أن يرجع، فعرض علي أن يدبر لي أمر الخروج. ماذا قلت؟ كفى يا وداد، لا أريد أن أعذب بهذه المكالمة مرتين. أريد أن أنساها كأنها لم تحدث. إذا تم قتله داخل القناة التلفزيونية التي يعمل بها سيكون لها أثر أكبر، وتدرك هذه القناة وغيرها وجميع العاملين في تلك القنوات المضللة أنهم ليسوا بمنع عن عقابنا. ليتنا نتمكن منهم، ولكن كيف؟
كيف نتمكن من إدخال الأسلحة إلى المبنى؟ الحراسة مشددة ويفتشون كل الغرباء الذين يدخلون إليه. هذا ما أفكر فيه. إن كان التفتيش يتم يدويا فالأمر سهل، أما إن كان التفتيش يتم إلكترونيا ففي الأمر بعض الصعوبة، ولكني سأجد طريقة أدخل فيها السلاح معي وأختلي به، وليس بيننا إلا سلاحي ومنيته. الأمر لا يحتمل الفشل. أنا أقوم بعمل الطب والإنساني، ولا أحقق أو أدقق في شخصيات المرضى الذين أعالجهم. لكن هذا الشخص قد يكون خطر ولدينا شكوك حوله. أنا أتعامل مع الحالة المرضية بنظرة الإنسانية ودون شكوك. في هذا المستشفى عالجت أناسا كثيرين، ربما كان بعضهم منكم أجهزة الأمن أو من الحكومة أو أناس عاديين، وربما كان بينهم من الجماعات التي تلاحقونها. واجبي كطبيب ألا أفرق بين المرضى وأبذل كل جهدي لإنقاذهم. دكتور، هل لي أن أسألك سؤالا؟ تفضل. المريض عادة في غرفة العمليات وتحت تأثير البنج والتخدير يقول كلاما. قبل أن تكمل، عرفت قصدك. هل تعتقد يا حضرة الضابط أنني إن سمعت كلاما من مريض مخدر أبوح به؟ إن كان هذا في مصلحة المجتمع والناس. إن رأيت من يهدد المجتمع والناس لا أسكت عنه، فأنا من المجتمع والناس، لكن للمرضى أسرارهم وأنا أمين عليها. دكتور، إن ثبت أنك تخفي معلومات أو أسرار قد تعاقب. أعرف هذا، لكنه موقفي. هل لي أن أقابل الممرضة التي تعمل معك؟ سأرسلها لك. كيف تفضل قهوتك؟ سادة. رشيد؟ نعم. شخص يريدك. من؟ تلفزيون؟ لا. ألو؟ أهلا وسهلا. نعم رشيد. تريد أن تقابلني في مكان عملي، ولكن كنت قد اقترحت مكانا آخر، أليس كذلك؟ أجل، في مكتبي كي تطمئن وأنا أطمئن. لا أنا مطمئن. تريد أن تؤجل اللقاء؟ حسنا، كما تريد. كما تريد. لا ليس هناك مشكلة. تعرف الرقم وأنا بانتظار هاتفك. لا تهتم، لست مزعجا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أجل اللقاء. الحمد لله. أنا لا أفهم هذه الجماعات، لا أعرف كيف يفكرون. في المرة الأولى أحسست بأنه متشكك. أعتقد أن شكوكه زالت ما دمت سألقاه في مكان عمله. فاجأتني بحكاية الساق المكسورة. سألقاه بعكازين وبساق مغطاة بجبيرة جبس. اشرح لي خطتك. يا حضرة الضابط، تسألني عن أمر لا أستطيع أن أجيبك عنه. معظم المرضى يقولون أشياء عجيبة وغريبة تحت المخدر. أنا أسألك عن هذا المريض بالذات. هو كغيره، قال أشياء كثيرة، ولكني لا أستطيع أن أحفظ كل ما يهذي به المرضى. هذا الرجل خطر جدا وعلى علاقة مع جماعة خطرة. علاقتي به علاقة مريض بمعالجه.
إذن لا تريد أن تقولي شيئا. أسرار المرضى لا نكشفها وإن عرفناها، فاعذرني، وأرجو أن لا أتعرض لأي عقوبة وبدون ذنب، وألا يتعرض غيري للخطر، لأني لا أحب الأذية لأي مخلوق. فهمت. عن إذنك. ماذا تفعل؟ أحاول أن أقف وأمشي. أساعدك. لا، دعني أجرب هذا وحدي. في المشفى كانت تساعده امرأة نصرانية، ولا أدري إن كانت قد وشت به. كفى يا مأمون، هذه المرأة كانت حريصة على حياتي، كانت طيبة معي. ماذا؟ أتظن هذا يا عبد الحق؟ صرنا هكذا، أشك بكل البشر. خذني يا بدر الدين، خذني إلى الفراش. تعال. آتي إلى الجامعة فأفرح وأحزن في ذات الوقت. ما الذي يفرح وما الذي يحزن؟ أفرح بالجو الجامعي، وأحزن من الانتظار لألتحق وأصبح طالبا. أما أنا فأحسدك على ما تشكو منه. كيف؟ أنك هنا دون أن تحمل أعباء الدراسة والمحاضرات. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. وعليك السلام. أنت من ظهر في برنامج نقطة تقاطع؟ هل شاهدته؟ نعم شاهدته، ولم يعجبني ما شاهدت ولا ما سمعت. أحترم رأيك. كيف تتكلم بلسان الإسلام وتعد نفسك مؤمنا وتنكر على إخوانك المجاهدين تضحيتهم بأنفسهم طلبا للشهادة وهي أعلى مراتب الإيمان؟ أنت لم تشاهد ولم تسمع إذن. أنا لم أنكر على الذين يجاهدون في سبيل الله جهادهم، ولم أنكر عليهم تضحيتهم بأنفسهم، إنما أنكرت على الذين يضحون بأرواح الأبرياء أعمالهم، وأفرق بين الجهاد وبين هؤلاء. وماذا تسميهم؟ الإرهابيين؟ أنت قلت. يبدو أنك واقع تحت تأثير أهل الشرك والضلالة، وقد تكون منهم. دعك منه، فلا جدوى من الحديث معه. لا تدلي ظهرك وأنا أكلمك. معك حق، يجب أن لا يعطي أحدنا ظهره إلى الآخر، لا بد من الحوار والنقاش. ما رأيكما أن أدعوكما لنشرب القهوة معا؟ هيا. لم أجد في هذا الدفتر الشيء الكثير، أقل من المتوقع، فقط كلام غامض مبهم، أسماء وهمية لا معنى لها. إلا أن ما استوقفني بعض المقاطع والعبارات الموجودة في عدد من الصفحات لجماعات أصولية تكفيرية، وعلى كل مقطع تعليق من هذا الشاب الذي يدل على حماسته واندفاعه وراء ما أوهموه به. ما دلالة ذلك؟ أظن أن الذين فجروا سيارة الإعلام رشيد من هؤلاء. أليسوا هم من فجر مجمع جوهرة السلام وغيرها من العمليات؟ لست متأكدا بعد، لست متأكد. سوف نذهب سويا إلى البيت. حاضر. حسام جاء معي إلى هنا. أين هو؟ لا أدري، رأيته مع عادل نجم الدين. ربما الكافتيريا. ربما. سوف أبحث عنه وآتي إليك. ستجداني في المكتب. حسنا، إلى اللقاء. الإسلام في ظهوره وانتشاره وانتصاره اعتمد الجهر بالدعوة
والجهاد في سبيل نشرها في العالم، ولم يعتمد السرية والتخفي وقتل الأبرياء وإصدار الأحكام دون برهان وإنزال العقوبة دون دليل. هذه الجماعات التي أحس بأنك تدافع عنها، ولا أريد أن أتوقف عند التسمية، شقت المسلمين بين اتهامين: إما العمالة للغرب وإما الإرهاب. هذا ما فعلته الحركات السرية المتطرفة على امتداد التاريخ. مرحبا. أهلا بشرى. أهلا بشرى. كيف حالك؟ كيف حالك؟ بخير. أختي بشرى. مرحبا. آسفة، ما كان لي أن أمد يدي. اجلسي يا بشرى، اجلسي. قد لا يقبل الأخ بمجالسة فتاة. كيف تسمح لأختك أن تجالس رجالا غرباء وأنت تدعي الإسلام؟ ألم أقل لك؟ لا فائدة من الحديث معه. كل حديث له جدواه. قد لا يعترف، لكنه لا بد أن يفكر بما سمع كما نفكر نحن بما نسمع. أبي، أنت كنت في أفغانستان وشاهدت شهداء وشاركت في دفنهم. لقد فعلت كل ذلك. هل حقا أن الشهيد تفوح من دمه رائحة المسك وأنها من روائح الجنة؟ من قال لك ذلك؟ طالب من مدرستنا ووافقه الأستاذ. أجل يا ولدي، الشهادة في سبيل الله في مقاومة الاحتلال والظلم والاستبداد لها ثوابها عند الله، وثوابها الجنة، والمسك من طيوب الجنة يشتم في دم الشهيد. أيشغلك هذا الأمر؟ أي أمر؟ حسن يسألني عن الشهادة وثوابها. حسن، ما الذي تفكر فيه؟ ما بك يا زهرة، ما بك، إنما سؤال خطر على بالي وأجبته عليه. لا تخافي على ابنك. اسمع يا حسن، الشهادة في سبيل الله في مقاومة الاحتلال والظلم والاستبداد هي شهادة الحق من أجل الحق. أفهم يا أبي، أفهم، ولتطمئن أمي. اللهم أنلنا إياها بالحق. ليلى، أوصلك إلى بيت هند وأذهب إلى عملي. لا تقلق بشأني، أنا مشتاقة إلى هند، أرجع وحدي. لا أدري ما جدوى هذه الاتصالات المتكررة يا وهيب. قلت لك لن أغادر هذا المكان رغم ما أصابني فيه. ليس عندي إلا ما قلته لك، أن تتخلى عن خوفك. لا لا، ليس من أجلي. لا أريدك أن تفعل شيئا من أجلي بعد أن تخليت عني وعن أبنائي. إن كنت تريد أن تفعل هذا فمن أجلك أنت، أن تسلم نفسك وتثبت براءتك. هذا هو الشيء الوحيد الذي يمكنك أن تقدمه لي. لا أريد أن أبقى تحت الإحساس بأن موت أبنائي له علاقة بأبيهم. هذا أمر عائد إليك، أرجوك لا تقحمني فيه. مع السلامة يا وهيب، مع السلامة. مرحبا. أهلا. كيف الحال؟ أستاذ رشيد، جاءتك عدة مكالمات أجبت عنها وتركت لك الأسماء على المكتب، ولكن هناك مكالمة غريبة ترددت أكثر من مرة، لم يفصح صاحبها عن اسمه أو عما يريد، وأراد أن يتحدث معك شخصيا. أعتقد أنني عرفته. من؟ أخبرتك عنه يا وداد، لكنه ما زال غامضا بالنسبة لي. إنه يريد أن يتحدث عن الجماعة إياه. أخيرا. ألو؟ نعم موجود. أستاذ رشيد، حوليها إلى المكتب. أكدت على الموعد وثبته.
أوثق من قدرتك على تنفيذ هذا الأمر. بإذن الله بإذن الله. إن خرجت الآن أكون في الموعد المحدد. مع ساق مكسورة أحتاج إلى وقت إضافي. تعانقني كأنك تودعني وكأنني لن أرجع. أرجو لك التوفيق وأن ترجع سالما لتبشرني وأبشر مولانا أمير الجماعة. إن شاء الله إن شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن كان حقا منهم يا وداد فلن يقبل بأي حال من الأحوال بمجلس فيه امرأة. هو أصر على لقاء خاص بيني وبينه. إنه لا يريد عزولا وأنا لا أريد أحدا هنا. ولكن ماذا؟ لا أدري، قلقة. على ماذا؟ على هند. أشعر بالقلق كلما ابتعدت عنها. لا بأس لا بأس يا وداد. هند امرأة قوية فيها صلابة تعوز الكثيرين والكثيرات أيضا. هيا احرصي على أن لا يبقى أحد هنا. هل أنت مستعدة؟ نعم. متأكدة؟ نعم متأكدة. قد يخفف عني هذا بعض الثقل الذي يطبق على صدري. أحس أنني مدينة لتلك المرأة ولو على الأقل بالسؤال عنها. في المستشفى رفضت ما عرضناه عليها، بل رفضتنا نحن. صحيح، كان جروحها ينزف موجعا، أما الآن فقد مر زمن. نحن الاثنتان تجمعنا مصيبة واحدة. هل تعرفين عنوانها؟ عرفت واتصلت بها. ليس لي إلا أن أوصلك متى ترغبين. أنا مستعدة الآن. سأشغل السيارة وأنتظر. سأنزل معك. تفضلي. هند؟ هند، ماذا بك؟ هل نامت؟ نامت وأخفت كالملاك. إنها كذلك، ولكننا لا نستطيع أن نمتلك الملائكة. ماذا تقصدين؟ تعلقت بها لدرجة الأنانية. أحس أن ليس من حقي أن أحتفظ بها بعيدة عن أهلها. ما هذا الذي تهدين به؟ أتدرين، بقيت لفترة وأحس بالذنب بسبب الحادث الذي تعرضت له، وكأنني أنا المسؤولة عنه. لا تقولي هذا يا ليلى. عانيت لأتخلص من هذا الشعور. سأروض نفسي في الأيام القادمة. في حال ظهور أهل وأقرباء لملاك سأتخلى لهم عنها. أشك بأن يطالب أحد بها. ليلى، إنه صوت ملاك، اذهبي إليها. كأنما سمعتك تتحدثين عنها فخافت. أرأيت؟ لا تريد أن تتركك. سأحضرها. ما من أخبار جديدة؟
أليس من المفروض أن يأتي غريب اليوم؟ لديه مهمة أخرى نرجو له التوفيق والنجاح فيها. إن تمت المهمة كما ينبغي فستكون الخبر الأهم هذه الليلة. لماذا رفضت أن نذهب إلى البيت؟ هناك حديث لا يصلح له البيت. ماذا؟ التشدد والقوانين الذي وضعته أمريكا وأخذت به كل الدول الغربية والعربية تحت الضغط. هناك الكثير من هذه القوانين بهذا القبيل، فأيها تقصد؟ فيما يتعلق بالأموال والحسابات البنكية التي يشكون بعلاقة الجماعات المتطرفة والتنظيمات بها. تقصد قطع وسائل التمويل، أو كما يقولون تجفيف منابع التمويل. بعد الفشل في محاصرة الجماعات المتطرفة. فما الجديد لديك؟ اسمع نجم الدين، أنا أجول في أوروبا وغير أوروبا من أنحاء العالم. أعرف هذا. هناك شك عند الدول المهيمنة بكل الأموال التي تذهب إلى جمعيات خيرية أو إنسانية، ما دامت عربية أو إسلامية فإنها تذهب إلى دعم الإرهاب، فضربت حصارا شديدا على حركة الأموال. أريد أن أنفذ إلى ما وراء هذا الموضوع. نعم، هذا بيتها، تفضلي. لابد للأموال أن تذهب عبر طرق بديلة غير خاضعة للقوانين والرقابة المفروضة. أفهم من كلامك أنك تسألني أن أكون قناة لتمرير هذه الأموال. إن كان لك مصلحة في هذا. لا أنكر، المصلحة موجودة، ولكن المخاطرة أيضا موجودة. لكنك خطرت قبل هذا ولم تثر حولك الشكوك. لا تكمل يا محسن. قد تم استغلالي في هذا الموضوع. لم أكن أدرك أن المواد ستستخدم فيما استخدمت له. تقصد أنها تمت خديعتك؟ لكنك استفدت من هذا الأمر. ما أتكلم فيه الآن أقل خطورة وأكثر أمنا. ولكني أريد أن أعرف هذه الأموال التي تمر عبر طريقي إلى أين ستذهب وإلى أي غاية ستستخدم. يجب أن يرتب الأمر قبل مغادرتي وسفري. دعني أفكر في الموضوع. لنذهب الآن إلى البيت. يا الله، هيا. تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. لدي موعد مع الأستاذ رشيد. تفضل. شكرا. السلام عليكم. وسهلا. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. تفضل يا سيدي. كيف وجدت الأمر؟ الحمد لله على كل حال. يعني عمل بسيط لموظف بسيط، ولكن هناك بعض الأمور لا أفهمها. لا أعرف، ربما لا يجوز لي أن أفهمها. ما هي؟ عادل أنت ابن صاحب الشركة وبالتأكيد أهم مني، ولكن أنا موظف عنده ومؤمن على أسراره، فاعذرني. متى ينتهي دوامك؟ قارب على الانتهاء. سأنتظرك، ولكن ليس هنا لكي لا أكشف أسرار عملك. مجرد أنك استقبلتني وقبلتني خفف الكثير من ألمي وحزني. هذا ما جئت من أجله، وأن تغفري لي. أنت أم ثكلى، وابنك ليس قاتلا أو مجرما، إنه ضحية مثلي. لو أنك عرفته. لو أنه عرف هند وأبنائها. كل هؤلاء الذين يقومون بالعمليات لا يعرفون ضحاياهم لأن أدمغتهم مغسولة.
هل تعرفين بأن زوجي وربما أنا وأبنائي كنا المستهدفين؟ بقيت تحت ثقل الإحساس بالذنب حتى خلصتني منه هند بقوة إيمانها وأصرارها على الحياة. ما لنا ولتقليب هذه المواجع؟ إنها ملاك. سأراها. من ملاك؟ إنها الطفلة القادرة على أن تردنا من حديث الموت إلى حديث الحياة. استأمنتك على سر، ولكن لا أريدك أن تعتقد بأنني قد تخليت عن الدعوة والتبليغ والتكفير. لو كنت أكفرك لما كنت أجلس معك وأحاورك. أقدر لك هذا، فلا أحد ضد الدعوة إن كانت بالحوار. هذا ما دفعني للاتصال بك والمجيء. أشكرك، فأنت موافق إذن على المشاركة بالبرنامج. موافق، ولكن بشرط أن تضمن لي سلامتي، فقد أقول كلاما خطيرا لا يرضي الطرفين، لا أجهزة الأمن والسلطة ولا الجماعات المتطرفة. أستميحك عذرا، هذا الأمر ليس بيدي. إن كنت تؤمن فعلا بما تقول فأنت وحدك تتحمل المسؤولية، أنا لا أضمن سلامتي الشخصية. فهمت، لا بأس. الحامي هو الله. أستأذنك بالذهاب إلى الحمام. تفضل. سعدت بلقائك والتحدث معك. أهلا وسهلا. شكرا لقدومك.